سلام البنات، لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. نتمنى ان شاء الله اموركم تكون كلها على خير وبخير. واخيرا تلاقينا بفيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو كما تشوفوا بالطابليه ورحنا في الكوزينه. اذا الا اننا غادي نوجدوا واحد لاغوسيت، وهاد لاغوسيت اللي زوينه بزاف، وكما غادي يبان لكم العنوان انها واحد الكاطو اللي هي كلاسي اللي كنديروها في زانيفرسير، واللي نقدروا نشريوها من الباتيسري حتى 150 درهم للكيلو. اذا تبعوا معايا المراحل وتبعوا معايا الفيديو. انا متاكده ان هاد الوصفه هذه ديال اليوم ان شاء الله غادي تعجبكم وغادي تجربوها، وان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم 100% ان شاء الله. اذا على بركه الله غادي نبداو، ما غاديش نطولوا بزاف في المقدمه. غنبداو بلا غوسيت ديالنا اللي هي تري فاسيل سهله وما فيهاش قوه ديال التعقيدات وقوه المقادير. اول حاجه ان شاء الله غادي نبداو بها هي لا جينواز ديالنا. هي بسيطه ويعني اي واحد يقدر يديرها. على بركه الله غادي نبداو. غنقلب لكم الكاميرا. فوالا هكا. المهم هنا غادي نبدا اول حاجه بثلاثه ديال البيضات. عندي 3 ديال البيضات. المهم غادي نحط البيض هنا عندي في البول و ضروري نهد الكارثه مع البيض ولا مره. عندنا المهم 3 البيضات كما كتشوفوا الحجم ديالهم متوسط، يعني ما كبير ما صغير. غير هو قبل ما كنبقاو نوجدوا لا جينواز ديالنا كنكونوا صايبنا المول اللي اختارينا ان نصايبوا فيه الكيك. مثلا انا اليوم ان شاء الله اختاريت انني نصايب في هذا الاطار هذا، في هذا المول هذا المربع. فكما كتشوفوا انا ديجا هنايا راني لصقت له بابي كويسون. فبابي كويسون باش يلصق لكم مزيان على المول ديما دهنوا من التحت ديالو، يا اما بشويه ديال الزيت يا اما بشويه ديال الزبده، وعاد لصقوا البابي فما كيبقاش يطير معاكم وكيثبت. ومن بعد رشوه بواحد شويه ديال الزيت اولا الزبده باش نتفاداو، يعني واخا حنا دايرينو باش نتفاداو نهائيا ان يلصق لينا الكيك اولا شي حاجه. المهم اول حاجه كنصايبو هي المول وكنتاكدوا منه وكنقادوه من الجوانب ديالو كامله مزيان. هنا درت 3 ديال البيضات. غادي ندير معاهم رشه ديال الملح، ساشي ديال الفاني اولا روحه الفاني، المهم اللي كان عندكم سائل الفاني. المهم النكهه، او تقدروا تعوضوا النكهه ديال الفاني بالحامض محكوك حتى هو كيجي مزيان. غادي نديرو تقريبا كاس لارو ديال سنيده، تقريبا 4 المعالق كبار ديال سنيده. المهم غادي نقرب هذا الشيء هذا مزيان، تيولي لي عندي واحد الخليط اللي هو متجانس، والبيض كيبقاش ديك الصفوريه فيه، كيولي بيض شويه. صافي من بعد ما خلطت البيض مزيان وسنيده والفاني ورشه الملحه، فانا كما شفتوا درت الصفايه. باش غادي ندير 3 ديال المعالق كبار ديال الكاكاو. انا ديجا عبراهم هنايا. وعندنا كاس ديال العنبه ديال الطحين. صافي هنا عندي اللوز، العقده ديال اللوز اللي ديجا هاني كيما تشوفوا. فما غنديرش هاد الكونتيتي كامل، المهم غادي ندير القياس باش يجيني في الجينواز ديالي المذاق ديال اللوز. كما كتشوفوا الجينواز غتجي خفيفه وكتجي زوينه بزاف. كونوا متاكدين جربوها وسهله.
غندير شي حاجه من تحت هذا البول هذا باش ميبقاش يعطي داك الصوت. وغادي نزيد اللوز، غادي نحاول نقلب مزيان دابا باش داك اللوز ما يبقاليش عاقد ويندمج ليا مع صراحه. كيولي الخليط متجانس وبحال هكا كيجي خفيف كما كتشوفوا. صافي دابا غادي نجيب الماء ديالي اللي كما قلت لكم ديجا قديته. المهم انا اختاريته بحال هكا. غادي نهز الزيت ديال الفوق ونخوي الخليط ديالي. نجيب واحد المعلقه. في دابا كما كتشوفوا وزعت يعني الخليط ديالي في المول وغندخلو الفران عادي. انا فراني كندخلو على فران الجينواز كندخلو على فران بارد. غنخليه يطيب على خطيخاطو والعافيه مهيله وصافي. المهم ودابا غادي ننتقلوا ان شاء الله للمرحله الثانيه. خليكم معايا. المرحله الثانيه ان شاء الله من بعد ما صايبنا الجينواز ديالنا ودرناها كطيب غادي نصايبو الطبقه سمحوا لي الطبقه اللي هي مقرمشه اللي غتكون مقرمشه عندنا في الكيك كلاسي نتاعنا ان شاء الله. باش غادي نصايبوا هذه الطبقه المقرمشه شنو غادي نحتاجو؟ فكل واحد على حسب المستطاع وباش كيبغي يصايبها. انا هنايا غادي نصايبها بالكركاع، تقدروا تصايبوها باللوز، تقدروا تصايبوها بكاوكاو. المهم كل واحد والاستطاعه ديالو والنكهه اللي كيبغي. فانا هنا خديت اللوز سخنته شي شويه، راكم عارفين كيكون هو طب وبارد شي شويه، فسخنته في المقله. المهم غير سخنته شويه وصافي. وهنايا خديت تقريبا 6 ديال المعالق كبار ديال سنيده درتهم في واحد المقله اللي ما تكونش تلصق. غادي نديرها فوق العافيه حتى تكراميلا. وانا كنخلطها بواحد الملعقه اللي تكون خشبيه حتى كتلق ليا ديك الكراميل، وكندير عليها الكركاع وانا كنخلط وانا ما كنوقفش التحراك حتى كيولي الكركاع كله كراميلي. ومن بعد نديروها فوق بابي كويسون حتى تيبس لينا ونطحنوها. وهانتوما معايا باش تشوفوا الطريقه بعينيكم وتتبعوها معايا. خليكم تشوفوا هنايا انا كنقاد في الكراميل ديال السكر وانا كنحرك وهو كيتكراميلي وانا كنحرك فيه. ما نتحبسش يدينا نهائيا من التحرك. نخليه واحد شويه لما يطلق الكراميل ديالو. وغادي نمشي اثناء اللي كيتصايب لنا الكراميلي. فانا خديت هنايا كريم شونتيي فوالا كريم ليكيد. غادي ناخذ بالعبار 250 مليلتر باش غادي نصايبو الطبقه الاولى اللي هي طبقه اللي غادي تكون بيضاء يعني بلون، يعني غادي نزيدو عليها لو شوكولا بلون ان شاء الله من بعد. المهم دابا غادي ناخذ 250 مليلتر ديال الكريم اللي كيعادل لينا تقريبا واحد الكاس كبير، كاس كبير ديال الكريم هكا. غادي نديرها تطرب. ماشي بالضروري انها تطلع لينا مزيان نهائيا، ماشي حتى كتطلع ما نخليوهاش حتى كتطلع وكتجمد لينا. فقط يعني كنحسوا بالكريمه انها طلعت
ولات شاده في راسها شي شويه وصافي. نتوما غادي تشوفوا الشكل ديالها كيفاش خاصها. من بعد ما دابينا السكر، يعني درت زدت الكركاع وانا كنخلط. سمحوا لي لا تقول انني كنخدمها بيد وكنصور بيد. المهم عندنا هنا في هذه المرحله ان الكركاع كله خاصو يتعسل لينا، يتعسل كامل، ما تبقاش شي حاجه هكا ناشفه. ومن بعد انا نرجع معكم ونوريكم شنو غادي ندير. تقريبا هنا وجدت عندي لا كريم، ها هي من بعد ما طربتها. انا راه خليتها هنا عقدت شويه، نورمالمون خاصها تكون جاريه، نسيتها شي شويه خليتها. هنا الكركاع من بعد ما عسلتوها وخليته هنا يجمد يجبد باش نوريكم شنو غادي نديرو به من بعد. دابا غادي ناخذ كاس من الكريمه او الحليب اللي كان، يا كاس الكريم يا كاس نتاع الحليب، وغادي نطفيها شي شويه وغادي نسخنها ونرجع معها. من بعد ما سخنات الكريمه غادي نضيف ليها شكلاط البيض. غادي ان شاء الله الطبخه الثالثه اللي هنايا ديجا طلبت لا كريم. هنا عندي 3 ديال الوراق ديال الجيلاتين، وهنا الشكلاط نوار اللي درت نفس الطريقه ديال الاول. كاس ديال الكريمه سخون وكندوبو فيه الشكلاط، يعني غادي مازال انا كندوبو فيه حتى يذوب ليا الشكلاط مزيان. فمن الاحسن يكون الشكلاط اللي هو من نوعيه جديده اللي كيكون يعني تقريبا 70% حتى 80% او 75% شكلاط نوار. شوف يعني كتكون فيه النسبه ديال الشكلاط الاسود كبيره، ما كيكونش فيه ماشي يعني الشوكولا اللي بالحليب. صافي غادي نبقى هكا حتى نذوبو مزيان مع ديك الكريمه اللي هي سخونه. غادي نشد الوراق الجيلاتين ونعصرهم مزيان حتى نتاكدوا انه مبقاش فيهم حتى قطره ديال الماء. ونعاود ندمج الشي هذا مزيان مع بعضياتو. كما قلت لكم هذه واحد الكيك اللي هي كلاصي بلا موس، يعني اللي ساهله وما فيهاش قوه ديال التعقيدات. صافي هنا غادي نبدا نخوي الشوكولاط على الكريمه وانا كنخلط.
نخلطو مزيان. دابا يعني من بعد ما طبقات ما جمدات ليا الطبقه اللي درت الاولى كما كتشوفوا، يعني صافي كتكون جمدات مزيان. فغادي نضيف دابا الطبقه الثانيه. غادي نسرحها مزيان. هاد كيبانوا بحال شكل الحبيبات. انا هنا حيت استخدمت شكلاط نوار اللي فيه اللوز باش تجيني الكريمه ماشي ما كنتعدوش غير كريمه بوحدها، يعني يكون فيها يعني القرمشه ديال اللوز. من بعد غادي نبقى صافي. دابا كما كتشوفوا قاديتها مزيان بواحد المهم باش كنقادو الكيك واحد سباتو. مهم لستها مزيان كما كتشوفوا باش كتجي يعني مقاده منين كنديروا منين كتجمد ومنين كنديروا ان شاء الله منين غنديروا الكلاصاج تجي مزيانه. مهم صافي هكا. دابا غادي نغطيها بالفيلم اليمونتير وغادي ندخلها الكونجيلاتور على الاقل خاصها ساعتين، ومن الاحسن انها تبات حتى لغد ليه، يعني ملي تبغي تقدميها عاد ديتي لها الكلاصاج. المهم دابا نخليكم بعد نرجعوا ان شاء الله مع الكلاصاج اللي غادي نصايب ليها. اي فوالا البنات، هذه هي لا طارت من بعد ما درت لها ما غلفتها بالكلاصاج. سمحوا لي بزاف ما كفانيش الوقت انني نصور معكم الكلاصاج حتى هو وطريقه باش غلفتها به مره اخرى ان شاء الله. مي الكلاصاج اللي صايبت لي هو كلاصاج عادي، فقط احتاجيت شكلاط اللي فيه نسبه عاليه من الشكلاط الاسود وذوبته مع تقريبا درت انايا كاس كبير ديال الشكلاط الاسود، درت معاه 3 ديال المعالق كبار ديال الزيت وذوبته مزيان في حمام مريم. ومن بعد خويته على لا طارت ديالي اللي كانت هي ديجا كلاصي وصافي. والتزيين تيبقى اختياري. في جناب تقدروا ديروا الفويتين، تقدروا ديروا اللوز مهرمش، الكركاع، المهم اي حاجه بغيتوها. والفوق كما كتشوفوا لعبت غير بالكراميل وصافي. يعني داكشي عادي سامبل، تقدروا ديروا اي حاجه في التين، كيبقى الاختيار ديالكم على حسب المناسبه اللي عندكم. مي الاساسي هي الطريقه ديال لا طارت لداخل والبنه اللي كتجي فيها وكتجي زوينه بزاف. جربوها وتديك الطبقه المقرمشه اللذه اللي كتجي والقيمه اللي كتزيد في لا طارت ديالنا. نتمنى انكم تجربوها ان شاء الله. انا متاكده انها غادي تعجبكم لانها زوينه بزاف وغادي تنال الاعجاب ديالكم وليدات الصغار، خصوصا اننا حنا مازالين مع هاد الحراره، يعني هاد لي طارت بحال هكا كيجيو زوينين وتيعجبونا. بالصحه والراحه، ونتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش انكم تدعموني بلايك او بشي تعليق زوين بحالكم، وعلاش لا الا ما كنتوش مشتركين في القناه ديالي تشتركوا فيها وتنضموا للقناه ديالي ان شاء الله. خليتكم على خير، السلام عليكم.